منا عنده مشكلة في سجود السهو، وأنا أولكم ما أعرف أميز متى تكون قبل السلام ومتى بعد السلام، النقص، الزيادة، الشك، اليقين. فبعد هالقاعدة هذه بإذن الله قاعدة تقول القاف مع القاف والدال مع الدال. كيف طريقتها بشرحها بإذن الله في المقطع الجاي. حالة النقص يكون سجود السهو قبل السلام، نقص حرف القاف، قبل السلام حرف القاف، إذن القاف مع القاف. في حالة الزيادة يكون سجود السهو بعد السلام، زيادة دال، بعد السلام دال، إذن الدال مع الدال. أما الشك فالشك نوعان، إما اليقين وإما الظن. إذا كان اليقين قاف، يقين قبل السلام. أما الظن فهو عكس اليقين، يكون في سجود السهو بعد السلام. فالقاعدة جدا بسيطة وسهلة ويجهلها كثير من الناس. الله العلي القدير لكل من نشر وساهم في هذا المقطع الفردوس الأعلى ووالديه من الجنة. هذا حسابنا على سناب شات، حياكم الله، خلونا نعين بعضنا على الخير.